واحدة من أجمل وأحلى الحدائق اللي موجودة هنا في مصر الجديدة هو مركز الطفل للحضارة والإبداع. دي مش مجرد حديقة أنت هتخش وتشوف فيها مجرد زرع وخضرة يعني، ولكن دي حديقة تعليمية متكاملة بتكلمك عن الكون بالمجموعة الشمسية بالمجسم ده. وانت ماشي ناحية ميدان تريامف أو المحكمة هتلاقي المجسم ده. طيب بتخش جوه بتلاقي من بعد البوابة وبتدفع كام؟ 50 جنيه دخول، تذكرة الدخول للحديقة من الساعة 9 الصبح لحد الساعة يعني نقول 8 مساء، وبتقل شوية في الشتاء يعني بتبقى مثلا تقريبا الساعة 7. طيب أول بقى ما بتخش هنا بتلاقي طبعا ده كله مسار بقى، ده المسار الرئيسي في الحديقة. هتلاقي بقى كيدز اريا مجانية، ولكن تعالى بقى الأول ندخل ونتفرج على الجمال اللي بجد. طيب انا بقول لك دي مش مجرد حديقه، دي حديقه اسمها حديقه تعليميه. يعني ايه حديقه بقى تعليميه؟ يعني هنا كانك بالظبط دخلت من هضبه اثيوبيا، وده مجسم لنهر النيل، مجسم لنهر النيل. وطبعا اللي يدل على كده اللي هو فرس النهر، ودي هضاب اثيوبيا، وده مجسم اشبه ما يكون بنهر النيل. طيب انت بقى طول ما انت ماشي طبعا بتلاقي لعبة الدرامز دي بتحركها يمين وشمال عشان تعرف ابنك وتعلمه ايه الحيوانات اللي موجودة. طيب دخلت اول حاجة بتقابلك من نهر النيل هي من بعد اثيوبيا يعني على طول هي الغابات، صح كده؟ فهتلاقي فيه غابات باشجارها الكثيفة. تمام. طيب امشي بقى، اتفرج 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 اتفرج. لعبة رمز زي ما كنت بحكي لك عليها اهي، وحيد القرن اهو. تمام. معلش الكاميرا عشان بس تصوير ليلي. طيب بتكمل بقى انت في قلب نهر النيل، وقدامك ماشي بتتفرج بقى انت على بيئات مصر المختلفة. تمام. الحديقة طبعا بتلاقي فيها سيشنات تصوير كتير بتاعت العرسان، فهتلاقيهم طبعا هنا منتشرين. برضو انت ماشي هتلاقي زي ما انت شايف كده، خلاص انت خلصت الغابات، فهتلاقي افيال، مجسمات لافيال وسودا اهي. طيب كمان هتلاقي طول ما انت ماشي بيئات مصر المختلفة او بيئات افريقيا المختلفة. ماشي بقى هتلاقي كمان تمساح زي ما انت شايف، وكمان هتلاقي زرافة، تمساح. ولو مشينا بقى كمان قدام هنلاقي حاجات بقى مختلفة طول ما انت ماشي، تماثيل لحيوانات بحجمها الطبيعي بتعيشك الجو حقيقي. خلاص. بدنك ماشي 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 لحد ما تلاقي البيت الفلاحي اللي هحط لك صورته، وكمان هتلاقي معابر فوق نهر النيل لحد ما توصل للاسكندريه والبيئه الصحراويه. يعني دي البيئه الفلاحي أو اللي هو البيئه الريفيه اللي عندنا في مصر، والبيئه الصحراويه، ولحد ما توصل بنهر النيل لحد الاسكندريه. والدلاله بتاعتها ايه؟ هتلاقي اللي هي المسرح الروماني وطائر الفلامنكو والاسماك، مجسمات لاسماك. وكمان في كيدز اريا مجانيه، المقاعد بتاعه الجمهور اللي هو العادي خالص وانت قاعد بتتابع ابنك. المقاعد ديت فيها هزاز، يعني هتقعد كده انت كمان برضه هتلعب مع ابنك وهتستمتع بالاجواء. كمان البيئه الصحراويه هتلاقي فيها جمل وذئب وكده وايه والعاب وحاجات حلوه جدا جدا، من ضمن الاماكن اللي انا شايفها بجد مبهره قوي. وكمان في متحف، انا مهما اشرح او اطرح ليك مش هتصدق الروعه اللي جوه، لان انت بتدفع مثلا من على البوابه 50 جنيه لابنك مثلا، وبتدفع له كمان 60 جنيه اللي هو دخول دور في المتحف، دور واحد بس في قلب المتحف. وانا نصيحتي ليك انزل الدور اللي هو اللي تحت، الدور بتاع الحضاره الفرعونيه او الحضاره المصريه القديمه. اوف على الجمال، بتاخده بقى في جوله متكامله من اول الاهرامات، بيخش جوه الهرم، بيستكشف بقى حاجات كتير جدا جدا. مهما هقول لك اتفرج على الحلقه او هسيب لك لينك الحلقه في الكومنتات. سلام.